لو جيت مثلا قلتلك يا تتجوزي واحد علشان معاه فلوس، او تتجوزي واحد علشان عنده دين، او تتجوزي واحد بتحبيه عادي يعني مش فارق معاكي اي حاجه، هتختاري ايه؟ من غير دبلوماسيه ومن غير ما تكوني حد كده يعني بينقي الكلام. مبدئيا لو انت اخترتي حاجه غير اللي انت عايزاها حياتك كلها هتبوظ. يعني لو انت شخص متحكم في مشاعره شويه ومش فارق معاكي، يعني ما دام الشخص انت متقبلاه وخلاص عادي، بس بتحبي الفلوس، تخرجي وتلبسي براندات وتتفسحي وتروحي وتيجي، فاخترتي انت تتجوزي واحد لمجرد انه ما يتقالش عليكي. اتنين مثلا متقدمين لك، واحد كويس كده وعنده مثلا دين بس فقير معهوش فلوس، واحد تاني معاه فلوس قوي ومحترم وكل حاجه بس يعني ما تعرفهوش، او يعني معاه فلوس هو جايلك وفي حاجه فيك هو الفلوس هي اللي طاغيه وانت بتحبي الفلوس واخترتي الراجل التاني، هل هتكوني مبسوطه؟ هتعيشي مبسوطه؟ لا. يا رنا انت ماديه؟ لا مش ماديه، ما انا واحده تانية ما بتفرقش معاها الفلوس وممكن تتجوز واحد لمجرد انه دينه يتفق معاها. الفكره هنا انت عايزه ايه اتجوزي عشانه. عايزه حب دوري على اللي بتحبيه. غالبا يعني لو انت ملتزمه مش هتعرفي تحبي قوي قبل الجواز الا لو حصلت يعني معجزه وكنتي عاقده عشان تعرفي تكتشفي الشخص والراجل اللي جه يتقدم لك وخطبك. ده يعني كاتبه الكتاب. والله عايزه تعيشي في حياه مثاليه او مش في حياه مثاليه، عايزه تختاري اختيار مثالي قدام الناس عشان يتقال دي خدت اللي عنده دين وسابت اللي عنده فلوس، واللي عنده دين ده انت حاسه ان انت ممكن ما تبقيش مبسوطه معاه، واللي عنده فلوس ده ثواني يا انس، واللي عنده فلوس ده انت انا بعمل لا لسه ما خلصش، واللي عنده فلوس ده انت هتكوني مبسوطه معاه اكتر. انا بتكلم واللي عنده فلوس ده انت هتكوني مبسوطه معاه اكتر؟ لا، خليكي في اللي معاه فلوس. الفكره هنا اختياراتنا لازم نتحمل نتيجه قرارنا. الحياه اللي جايه كلها هنكون مع الشخص ده، وخلي بالكم مش لازم الامثله بس عشان ما تقولوش دي فلوس ودين ممكن يكون اي حاجه تانية. ممكن يكون انت عايزه تتجوزي واحد عشان بيسافر، هو حياته بره طيار مثلا، انت نفسك تتجوزي طيار عشان بيسافر. الفكره كلها انت اخترتي الشخص ده علشان حاجه، لو ما لقيتيش الحاجه دي والله لو عمل ايه ما هيقتنع، انت مش هتقتنعي بيه يا جماعه. بصوا خدوها مني يعني ايه، ان شاء الله ما تكونش قاعده ثابته بس يعني اهو انا بقولها وخلاص واجري على الله. لو خدتي حد ما فيهوش الصفه اللي انت عايزاها وكان فيه صفات كتير تانية حلوه، لو عمل اللي مش هتقتنعي عشان الحاجه اللي انت عايزاها مش موجوده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.